السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب وطالبات أولى ثانوي، أهلا وسهلا بكم في درس جديد من دروس اللغة الفرنسية. إن شاء الله في درس النهاردة هنحل الامتحان رقم 2 على منهج الترم الأولاني الأولى ثانوي. قبل ما نبدأ ما تنساش، بذكرك تاني اشترك في القناة واضغط لايك للفيديو ودل زميلك وزميلتك على القناة واعرف ان الدال على الخير كفاعله. يلا نبدأ، بسم الله. هنبدأ بسؤال الوثيقة. السؤال رقم 1: لي سو دوكيومون بوي شوازي لو بون جروب، يعني اقرأ الوثيقة واختار الإجابة الصحيحة. بونجور تو لو موند، صباح الخير كل الناس. كلمة تو لو موند يعني كل العالم، بس احنا ممكن نمشيها صباح الخير على الجميع. Je suis le nouveau camarade en classe، أنا بكون زميلكم الجديد في الفصل. Je suis le copain du tennis de Marc، وأنا كمان زميل مارك في التنس. Et le voisin de Philippe، وكمان بكون جار فيليب، واحد اسمه فيليب. Je m'appelle Léo Leblanc، هو اسمه ليو ووالده اسمه لبلون. Je suis souriant، أنا بكون مبتسم. et sociable، واجتماعي. mais je suis gourmand، ولكن أنا بكون أكول. عارفين الأكيل بياكل كتير يعني. j'aime les plats à la française، أنا بحب الأطباق الفرنسية. j'ai 6 ans، وعندي 16 سنة. je suis au lycée Saint-Louis، وأنا بكون في مدرسة سان لوي. au revoir، إلى اللقاء. السؤال رقم 1: dans le texte، في هذا النص ليو se présente بيقدم نفسه. présente توم بيقدم توم. présente فيليب بيقدم فيليب. parle de son lycée بيتكلم عن مدرسته. طبعا الإجابة الصحيحة هي se présente، بيقدم نفسه. السؤال رقم 2: ليو ليو يمتلك أو لديه 15 15 سنة. 6 16 سنة. 17 17 سنة. 13 سنة. طبعا الإجابة الصحيحة هي 6. السؤال رقم 3: مارك مارك بيلعب جودو، تنس، باسكت، فوتبول. طبعا هو بيلعب ايه؟ تنس، لانه قال ايه؟ صديقي في التنس فوق ايه في القطعة. ليو وفليب سون دو، ليو وفليب بيكونوا الاتنين ايه؟ بيكونوا ايه؟ فوازان جيران، ولا فرير اخوات، ولا كوبان زمايل، ولا امي اصدقاء؟ طبعا بيكونوا فوازان، لانه قال هنا فين؟ قال ايه لو فوازان دو فليب، وجار فيليب. ننقل على السؤال اللي بعد كده. ليس دو كومون بوي شوازي لو بون جروب، اقرا الوثيقة واختار الإجابة الصحيحة. منار وكمان بيير، في حوار دار ما بين منار وبيير. منار قالت سالو بيير، مرحبا يا بيير. كيسكو سي، ما هذا؟ طبعا كيسكو سي بيسأل عن غير العاقل. بيير رد عليها وقال سيتي ماكيت دو باتو، إنه نموذج لمركب. سي ان كادو بور لانيفرسير دان كوبان، إن هو بيكون هدية. كلمة كادو يعني هدية، بور من أجل عيد ميلاد أحد الأصدقاء. منار قالت ان كوبان كومو إل سابيل، اسمه إيه؟ إيه إلا كيلاج، وعنده كام سنة؟ بيير رد عليها فيكتور، اسمه فيكتور. 6 16 سنة، عنده 16 سنة. سيتان كوبان دي جودو أو كلوب، هو بيكون رفيقي في الجودو، في لعبة الجودو في النادي. إلي نيلو، هو اتولد في دو، وبعدين قال إيه؟ 11 يعني 2 11. ركزوا في الرقم. منار قالت سوبر، رائع. جادور لي ماكيت، أنا بعشق الماكيتات أو النماذج. سي كوا دون لا بوات، ماذا يوجد أو إيه اللي موجود أو ماذا يكون في العلبة. كلمة بوات يعني العلبة أو الصندوق. بيير قال لها
C'est une surprise. إنها مفاجأة. C'est un bracelet brésilien. Pour toi. إنها إسورة برازيلية من أجلك. فمنار قالت ميرسي بوكو. تمام. نبدأ السؤال الأولاني. طيب السؤال الأول لو براسيلي برازيليان ايه بور. الإسورة البرازيلية بتكون من أجل بيير ولا سون فوازان جارو ولا فيكتور ولا منار؟ طبعا من أجل منار عشان تعلم على الجرار. دون لا بوات في العلبة إليا يوجد ديستيلو أقلام إماكيت دو باتو نموذج لمركب دي ليفر كتب ان براسيلي برازيليان طبعا بيوجد إسورة برازيلية. رقم 3 فيكتور et بيير sont deux amis صديقات فرير إخوات كامارات زمايل فوازان جيران طبعا اللي تمشي هي سي كامارات. منار ايم لكل منار بتحب المدرسة لي ماكيت النماذج لو سبور الرياضة لو فرونسي طبعا منار عايزة النماذج والماكيت. السؤال اللي بعد كده Qu'est-ce qu'on peut dire dans les situations suivantes؟ ماذا نستطيع أن نقول في المواقف التالية؟ En classe في الفصل Le professeur salue ses élèves. Il dit المدرس بيحيي تلاميذه هو هيقول Bonjour tout le monde صباح الخير كل الناس. J'ai 6 ans et demi أنا عندي 16 سنة ونص. طبعا العيال هيقوموا يضربوه. Bonjour à tous صباح الخير على الجميع. Je suis ton copain أنا بكون صديقك. C'est mon professeur إنه مدرسي. طبعا الإجابة الصحيحة هتبقى Bonjour tout le monde صباح الخير كل الناس و Bonjour à tous صباح الخير جميعا. رقم 2 Ton père n'aime pas la musique. Tu dis والدك ما بيحبش الموسيقى. Tu dis انت هتقول شغله مهرجانات. Il adore la musique هو بيعشق الموسيقى. لا طبعا il déteste la musique هو بيكره الموسيقى. Il ne préfère pas la musique هو لا يفضل الموسيقى. Je déteste la musique أنا أكره الموسيقى ملهاش علاقة. Il aime le français هو بيحب الفرنساوي. يبقى هنا الإجابة الصحيحة هتكون Il déteste la musique هو بيكره الموسيقى. والإجابة التانية هتبقى Il ne préfère pas la musique هو لا يفضل الموسيقى. رقم 3 Ton ami te demande ce qu'il y a dans ton sac. Tu dis إن صديقك بيسألك ماذا يوجد في شنطتك. أنت هتقول إيه؟ J'ai un chien أنا لدي كلب. شايل كلب في الشنطة. J'ai un cahier معايا كراسة. J'ai une trousse معايا مقلمة. J'ai un tableau معايا سبورة. J'ai une chaise معايا كرسي. طبعا الإجابة الصحيحة هتبقى كاييه اللي هي كراسة وتروس اللي هي مقلم. رقم 4 Ton frère est né le 18 وبعدين ألف شهر كام 8. Tu dis أنت تقول Son anniversaire est en juin. Son anniversaire est en août. Il est né le 18 août هو اتولد في 18 أغسطس. Son anniversaire est en juillet. Son anniversaire est en septembre. طبعا الإجابة الصحيحة هتكون هو عيد ميلاده بيكون في أغسطس وكمان هو اتولد في 18 أغسطس. ديت الإجابة الصحيحة. ننقل على السؤال اللي بعد كده.
السؤال هنا خاص بالجرامير. choisis la bonne réponse. اختار الإجابة الصحيحة. سي فاطمة، إنها فاطمة. إن كاماراد، كلاس، نقط وبعدين كلاس. هتبقى دو ولا ولا دي ولا دي؟ طبعا الإجابة الصحيحة هي الأولانية دو كلاس. الأخيرة مش هتنفع عشان كلمة كلاس مؤنثة، ودي مش هتنفع ودي مش هتنفع عشان كلمة كلاس مفرد، ملهاش علاقة. رقم 2 سي كيت دو سوبر ارتيست. ولا إين ولا دي ولا لا؟ 3 أدوات نكرة وأداة المعرفة لا. طبعا هناخد لأن كلمة كيت مفرد مذكر. رقم 3 لو بورتكلي، ميدالية المفاتيح نقط بو. عايز يقول ميدالية مفاتيح بتكون جميلة. طبعا دي متصرفة مع التو ما تنفعش. سون متصرفة مع ال والال في الجمع ما تنفعش، عشان هنا عندي مفرد مش جمع على فكرة، لأن الميدالية ماليش دعوة بكلمة المفاتيح، الميدالية مفرد. ولا طبعا مش هتنفع خالص، لكن اللي هي تكون هي الإجابة الصحيحة. رقم 4 كيل جيل نقط. هو عايز يقول هي عندها كام سنة؟ سون ات اون. طبعا دول كلهم فيربي اتر مش هينفعهم، لكن هاخد فيرب افوار اللي هي الأخيرة. كيلاج إلزون. رقم 5 إل صابيل رامي، هو اسمه رامي. جو أنا، تو أنت، توا أنت، موا. طبعا هنا عايز أقول هو عايز يقول هو اسمه رامي وانت، يبقى توا. رقم 6 جيم جري، أنا أحب الرمادي. قلنا تاخد أداة معرفة، واللون هنا مفرد مذكر هتبقى لو. جيم لو جري. سي وبعدين نقط ton anniversaire. quel, quand, qui. طبعا ديت معناها ماذا، دي معناها أي أو ما ينفعوش. quand متى هي الصحيحة، وعندي كي بمعنى من، بتسأل عن عاقل. ننقل على السؤال اللي بعد كده، والسؤال دوت هو الإيميل. وهنا قال لي سالو comment s'appelle ton copain، ما يكون اسم زميلك. il est comment، وكيف يكون يعني اوصف زميلك يعني. c'est un copain de foot، هل هو بيكون رفيقك أو زميلك في كرة القدم. وبعدين قال لي تشاو. نشوف الإجابة. رد عليه قال له سالو مرحبا. mon copain s'appelle توم، رفيقي أو زميلي اسمه توم. جاوب على السؤال الأولاني بجملة كاملة. il est sociable et souriant، هو بيكون اجتماعي وبيكون مبتسم. رد على السؤال التاني اللي هو il est comment. السؤال رقم 3 بقى جاوب عليه وقال no c'est un copain de tennis. كان بيسأله هو زميلك في كرة القدم، قال له لأ هو زميلي في التنس. وبعدين ختم الكلام بتشاو اللي هو مع السلامة. ننتقل على السؤال اللي بعد كده اللي هو الموضوع. décris le caractère de ton copain، صف السمات الشخصية لزميلك. وقال لي استخدم الكلمات كلاس يعني الفصل، بافار يعني رغاي، ومونجي يعني يأكل. لازم استخدم الكلمات ديت في كتابة الموضوع، لو ما استخدمتهاش هنقص في الدرجة كتير. mon copain de classe s'appelle علي، صديقي في الفصل أو رفيقي في الفصل اسمه علي. il est bavard، هو بيكون رغاي. il parle beaucoup، هو بيتكلم كتير. il est sociable، بس هو اجتماعي. il a beaucoup d'amis، ويمتلك كثير من الأصدقاء. il est gourmand، وهو بيكون أكول. il mange beaucoup،
بياكل كتير. il est ordonné وهو مرتب. et patient يعني وصبور. وبكده نكون انتهينا من درس النهاردة. أتمنى تكونوا استفدتم من الامتحان دهوت. وما تنساش برضو تاني بفكرك اشترك في القناة واضغط لايك ودل لزمايلك ودل لزميلتك على القناة، واعرفي ان الدال على الخير كفاعله. وختاما لا تنسوني من صالح الدعاء. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.